السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. معاكم مهندس محمد سيد في كهرباء وميكانيكا السيارات. بعد الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اتسألت قبل كده عن فيشة جهاز التشخيص أو فيشة الOBD. إيه المشاكل اللي بتحصل فيها وإزاي إن إحنا نحل المشاكل اللي بتحصل من فيشة الOBD. ساعات أجي أحط الفيشة بتاعت الجهاز عشان أبدأ إن أنا أكشف على السيارة، الاقي مفيش اتصال بين الجهاز وبين السياره. يبقى انا كده عايز اعرف هل المشكله في الجهاز تشخيص ولا انا عندي مشكله في فيشه السياره، فيشه الOBD. ان شاء الله النهارده هنتعلم ازاي نعمل فحص لفيشه الOBD ونشوف المشكله منها ولا المشكله من الجهاز. طبعا هي حاجه بسيطه وسهله، بس كتير ما يعرفوش ان هم ازاي يفحصوها او يكشفوا عليها. ان شاء الله هنتعلم مع بعض ازاي نبدا ان احنا نختبر فيشه الOBD. فيشه الOBD بتكون عباره عن 16 بن، بتكون بالشكل ده كده. عندنا فوق 8 بنات، 1 2 3 4 5 6 7 8. وتحت 8. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام. دي كده فيشه OBD 2. طيب تمام. الله اكبر الله اكبر. دي الداتا لين كونكتور او الOBD. طيب دلوقتي اول حاجه احنا قلنا هنا البنه، اول بنه من هنا هي دي بنه واحد. بنه واحد فوق على الشمال دي بنه واحد، واخر بنه من هنا بنه 8، واول بنه من تحت بنه 9، واخر بنه 16. طيب اخر بنه اللي هي دي بتكون كهرباء. اي فيشه دي كده بتكون كهرباء جايه على فيوز. الفيوز بيكون 7.5 أمبير أو 10 أمبير. طيب تمام. عندنا تاني في البنة 4 و5 بيكونوا جراوند، بيكونوا أرضي. يبقى دي 1 2 3 4 5. آدي البنة 4، ناخدها كده بجنب كده أهو، تكون جراوند. والبنة 5 بتكون جراوند. تمام. يبقى احنا كده عندنا كهرباء والارضي. تمام. عندنا بعد كده البنه 6 و14. طيب اول حاجه البنه 6، ادي بنه رقم 6 هناخدها كده وننزل بيها. ادي البنه 6.
وهنا البنة 14. هاخد عشان التاني. ادي ايه؟ 9 10 11 12 13 14، وادي البنة 14 وهننزل بيها كده. طبعا عشان احنا هنستخدم البنتين دول في شبكة الكام باص. تمام. يبقى انا عندي هنا كده ان ايه؟ كان باص لو. تمام. وهنا كان باص اوت. كان باص اوت. تمام. يبقى انا اول حاجه عشان الجهاز يشتغل معايا ويبدا الجهاز بتاع التشخيص ان هو يتوصل على السياره ويبقى فيه اتصال بينه وبين السياره، لازم يكون عندي الاطراف ديت موجوده وواصله في السياره. اول حاجه بيكون عندي الكهرباء، ثاني حاجه عندي الارضي، وعندي كام باص او شبكه الاتصال. طيب ازاي اعرف ان انا عندي الكهرباء واصله ولا مش واصله؟ طيب بجيب اللمبه تيست او لمبه الاختبار وبمسك، بفتح كونتاكت وبمسك ارضي شاسيه او ارضي على البطاريه، واجي عند الفيو عند البنه رقم 16 وامسك عليها اللمبه تيست. اللمبه معايا هتشتغل هتنور. طيب تمام. لو اللمبه نورت يبقى انا كده عندي الكهرباء واصله سليمه. طيب همسك على الكهرباء، كهرباء بطاريه، او ممكن امسك ما دام لقيت الكهرباء واصله ممكن امسك على السلكه بتاعه الكهرباء اللي هي 16 وابدا امسك اللمبه التيست على البنه 4 والبنه 5. لو الاثنين واصل فيهم ارضي يبقى انا كده عندي الارض والكهرباء واصلين مفيش فيهم اي مشكله. اجي بعد كده اتنقل على الكام باص وابدا ان انا اشوف الكام باص واصل ولا مش واصل، وان شاء الله هنكمل الكام باص عشان طبعا الفولت بتاعه مختلف. طبعا هنعوز ان احنا نقيس بالافوميتر. يبقى احنا كده ان شاء الله لازم نتاكد بالكهرباء والارضي والكام باص. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.